قال: ووجود الضرر. هذه كلمة جدا ذهبية، هذول فقهاء ترى يقولون هذا الكلام حتى الناس تفهم، حتى لا يقولون أنتم إذا سببتوا ضرر في الحجاز، في المنطقة الشرقية، في البحرين، في الخليج، في العراق، في غيرها من بلاد، أفغانستان، ما أدري وين، الآن جمعوا لك طلعوا لك شكو موجود من حوادث ضد الشيعة في العالم كلها صارت براسنا. ترى إحنا كنا السبب يعني، حتى من قبل ما الله أصلا يخلقنا يمكن إحنا كنا السبب. مثل المحكمة اللي بالكويت اللي حكمت عليه أول حكم كان زين، قالت شنو؟ لم يسبقه في جرمه أحد لا في جاهلية ولا إسلام. الله أكبر. يعني أنا حتى أكثر جرما من أبي جهل وأبي لهب ما سبقوني، تصدق؟ أنا لا في جاهلية ولا في إسلام، رقم واحد، مجرم رقم واحد ترى. عرفتوا شلون؟ شو هذا بعد الشيطان شلون يدفع هؤلاء لمثل هذه الأمور. فإذول طلعوا لك هاي الأمور أنه أنتم كل هاي الحوادث ترى بسببكم كلها، مع أنها في الواقع بسبب إما خميني، ما أدري كذا، حسن نصر الله مثلا، إنه صايرة حوادث الآن تورطوا في حروب بينية. عرفتوا؟ الآن دا يقاتلون إخوانهم بل أنفسهم. إذول جماعة حزب الله على الأرض السورية منو دا يقاتلون؟ إخوانهم بل أنفسهم. مو هالشكل؟ يعني دا يقاتلون من هم؟ مو دا يقاتلون جبهة النصرة؟ جبهة النصرة ليش مو إخوانكم بل أنفسكم؟ مو مخالفين هم؟ فإذا هم إخوانكم. أصلا ليش تغرق أنت؟ مو الاستعمار يريد المسلمين أن يقاتلوا بعضهم بعضا؟ مو الكيان الصهيوني يريد يحب أنه الجماعات الإسلامية تقاتل بعضهم بعضا حتى هم يستفيدون؟ إذا أنت كف، لا تحارب جبهة النصرة ولا غير جبهة النصرة ولا الجيش السوري الحر وكذا، لا تقاتل إخوانك، لا تغرق في أتون الحرب الطائفية. ليش مغرق نفسك؟ يقول لك لا، لأنه دفاعا عن شرف المقاومة، دفاعا عن ما أدري القضية، دفاعا عن كذا، عن محور الممانعة. زين يا أخي، إحنا مسمح لنا ندخل في حرب طائفية على الأقل كلامية الآن، هي بس كلامية، ماكو شيء يعني واقعي، لا يوجد كلام ورد كلام. اسمح لنا ندخل في هذه الحرب دفاعا عن شرف آل محمد عليهم السلام، ودفاعا عن محور المقاومة والممانعة مالنا. احنا عندنا مقاومة لشنو؟ لخط السقيفة، وممانعة للتطبيع مع من؟ مع الكيان البكري العمري العائشي. ما نريد يصير تطبيع مع هؤلاء. انتم ماشيين بمسار انهزامي تخاذلي استسلامي مع ما تدعونه من مقاومة، وهو مسار التطبيع، تطبيع مع أبي بكر وعمر وعائشة. طيح الله حظكم جميعا وياهم إلى جهنم إن شاء الله وبئس المصير. لأنه واحد الآن ما يفرق، يفتح تلفزيون العرعور يقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، يفتح تلفزيون حسن نصر الله هم يقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. فنقدر نقول صلاح دين عصرنا هو عرعور في بعض الجوانب. شايف شلون؟ أكو يعني صفات مشتركة فيما بينهم. هو لا يحرم على نفسه أن ينفذ الأجندة الاستعمارية الصهيونية التي تقتضي أن يتحارب المسلمون بعضهم ببعض، وبالفعل يحارب ويقتل ويقتل. دخل في الحرب السورية ولا يقول هذه طائفية وهذه كذا. ليش؟ لأنه عنده مبرره الشرفي، يقول لا، أنا دا أنطلق من شرف ومن عزة، وهي قضية الدفاع عن المقاومة ومحور الممانعة. طيب اسمح لنا إحنا أيضا نفس الشيء، خاصة أنه إحنا ما تورطنا بدماء. إحنا إذا إحنا ملامين لأنه نطبق الأجندة الاستعمارية حسب كلامك التافه والسخيف، فأنت أولى بهذه التهمة منا، أنت أولى، أنت داخل غرقان بالقضية. إذا أنت عندك مبرراتك احترم أنه لدينا مبرراتنا أيضا، وإلا تطلع أنت العميل، لأنه أنت اللي تطبق هاي السياسة اللي موجودة. تفرقة سويت الآن، خلص تنازلوا، أصلا مو أخوانكم وأنفسكم، خلص تنازلوا أنتوا، اتركوا سوريا، خليهم يحكمون. شنو المشكلة يعني؟ خلي يحكمون الجيش السوري الحر، شو يصير يعني؟ خلي يحكمون، إلا أنت تمسك الحكم يعني؟ مو لازم. المهم أن لا تقتل ولا يقتل ولا يحدث شرخ بين المسلمين ولا فتنة وإلى آخره.
إذا تقول لا أنا ما أقبل لأنه أريد أن أمشي المسلمين على مسار مقاومة الكيان الصهيوني، هذول إذا حكموا راح يسوون تطبيع مع الكيان الصهيوني. طيب أنا بنفس الشيء عندي هاي المبررات يا أخي. إحنا ما هذا الاتجاه الرافضي اللي هو تاج راسك وراس اللي أمثالك وراس سيدك خامنئي أيضا، هذا الاتجاه عنده ثوابت أنه ما نسمح أن يعلو صوت على صوت آل محمد عليهم السلام، راية تعلو على راية آل محمد عليهم السلام. ما نريد هؤلاء يكون لهم الصوت العالي حتى لا يطبعوا العلاقات مع أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وإلى آخره، ويروجوا باطلهم أكثر ويرسخ في النفوس أكثر ويشب عليه الصغير ويهرم عليه الكبير ويستمر في الأمة ونكرر مآسينا ويستمر كل الكوارث تستمر. الإرهاب يستمر لأنه منهج أبي بكر وعمر وعائشة، الضلال يستمر، الكفر يستمر، النفاق يستمر، الفساد يستمر. احنا عندنا مبادئنا الشرعية أيضا وعندنا منطلقاتنا. ليش نطلع احنا العملاء؟ ما تستحي على وجهك. ليش؟ أنا أرد عليك بكلام صادق آل محمد عليهم السلام: من دان الله بولاية إمام جائر لا دين له. شوف أنت نفسك، راجع نفسك يا سيد المكاومة، راجع نفسك ويعرف حجمك. صغار أطفال صاروا كبار بسبب الظاهرة الصوتية، ماخذينها بس ظاهرة صوتية على أساس الكاريزما. هذا هم كاريزما عنده الجميل الحلو، هذا هم عنده كاريزما أبو كذا هم هذا عنده كاريزما حتى يجر الناس حوله، وصاير بهالشكل يتفرعن ويتعنتر علينا وعلى غيرنا. استح على وجهك، شنو هذا؟ شوي تأدب، تخلق بالأخلاق الإسلامية، تعلم. وإلا أنت توالي إماما جائرا خامنئي يداه ملطختان بدماء مراجع تقليد، علماء صالحين أبرار، آيات الله مجتهدون، فضلا عن عامة الشعب المسكين. كل من يخالفه الرأي خلص راح ورا الشمس. أنت تدين الله، تقول هذا إمامي، تقول ولي أمر المسلمين الإمام خامنئي وتدعو لإمامته. لا دين لمن دان الله بولاية إمام جائر. روح شوف، ابحث عن دينك، أنت أصلا على الدين الإسلامي أم لا؟ شنو هالحكي؟ قلة أدب.